السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب نشر اولى اعدادي؟ ان شاء الله النهارده هنكمل معاكم مراجعة سنة اولى، مراجعة الترم كامل ان شاء الله. طبعا افكركم بس اللي كان فيه فيديو راجعنا فيه الوحدة الاولى والاربع دروس اللي موجودين فيها، فيديو ساعة موجود على القناة، دوروا عليه او هسيب لكم الرابط بتاعه في الكومنت المثبت او في الوصف بتاع الفيديو. النهارده طبعا هنراجع معاكم الوحدة التانية، الوحدة اللي كانت بتتكلم على مجالات القوة الكهربية، المغناطيسية والجاذبية. طيب اول حاجه القوى الكهربائيه طبعا، واول حاجه قلناها لك خلي بالك من التعريف ده. يعني ايه كهرباء ساكنه؟ مهم جدا وبيجي كتير قوي سواء في عرف او ما المصطلح العلمي. ايه الكهرباء الساكنه؟ قلنا دي الشحنات المتراكمه على اسطح الاجسام على اسطح الاجسام عند فقدها واكتسابها الكترونات. يعني ايه الكلام ده؟ يعني احنا عندنا ماده سميناها الابونايت، ومعانا ماده تانية سميناها الصوف. لما يدلكوا ببعض الالكترونات بتاعه الصوف كانت بتسيب الصوف وتروح لمين؟ وتروح للابونايت، فالابونايت يبدأ يظهر عليه شحنات سالبة كتير جدا في الحتة دي، المنطقة اللي احنا دلكناها دي. فبنقوله كده على الابونايت اتشحن بشحنة سالبة. طيب الالكترونات لما تسيب الصوف، ده الصوف اهو، لما تسيب الصوف وتروح للابونايت هيفضل مكانها مين؟ الشحنات الموجبة. فيظهر على الصوف شحنات موجبة، ساعتها بنقول ان الصوف مشحون بشحنة موجبة. يبقى هي الكهرباء الساكنة دي الشحنات المتراكمة على أسطح الأجسام عند فقدها أو اكتسابها. عند فقدها اهو، فقدت الإلكترونات، أو اكتسابها أو اكتسابها الإلكترونات زي الأبونايت. دي الكهرباء الساكنة، وتعريفها مهم زي ما قلنا. عندنا بقى مواد موصلة، دي المواد اللي تتراكم عليها الشحنات الكهربائية بشرط أن يكون الجزء المشحون منها معزول، زي الحديد والنحاس والكلام ده كله. طيب الشحن بالدلك، يعني الطريقة دي اللي احنا نمسك المادة وندلكهم ببعض، ده اسمه شحن بالدلك. ده عملية شحن جسمين ما كانوش مشحونين. يعني ايه جسم غير مشحون يا ولاء؟ يعني الموجب فيه قد السالب، الشحنات الموجبة فيه قد الشحنات السالبة، دي بنسموها أجسام غير مشحونة نتيجة احتكاك أحدهما بالآخر. فلما الجسمين دول يحتكوا ببعض، جسم من التاني، خلي بالك اللي بينتقل الإلكترونات هتبدأ تنتقل من جسم للتاني على حسب ترتيب المواد دي في السلسلة الكهروستاتيكية. أيوة ركز معايا، اللي هي دي، ده تعريف مهم جدا. ايه هي السلسلة الكهروستاتيكية؟ قلنا دي ترتيب المواد تبعا لصورة فقدها للإلكترونات عند دلكها. وقلنا لك خلي بالك في كلمة، جملة شهيرة كده تحفظ بها المواد دي، اللي هي زكي شاء خد جنيه حديد صرفه قبل وليد أخوه. كل أول حرف من اسم كل حاجة بتدل على حاجة. يعني مثلا زكي ده مين؟ زجاج. شاء ده الشعر. خد الخشب. جنيه مين؟ الجلد الصناعي. علم يا ولاد، الحرف الحاء بيدل على مين؟ على الحرير. خد جنيه حديد صرفه، الصاد ده الصوف. قبل اللي هو القطن. فينو ده طبعا لازم تبقى عارفه. زجاج شعر خشب، جلد حرير صوف قطن ورق ابونايت. زجاج شعر خشب، جلد صناعي، حرير صوف قطن ورق ابونايت. الترتيب ده مهم يا ولاد، لازم تبقى عارفه، عليه اسئله ياما قوي هنتكلم فيها دلوقتي. طيب قلنا كمان الشحنات ديت يا ولاد، لو تفتكروا الشحنة الموجبة أو الشحنة السالبة بيبقى حواليها مجال، سميناه المجال الكهربي. يعني ايه مجال كهربي؟ دي المنطقة المحيطة بالشحنة الكهربائية يظهر فيها ويظهر فيها تأثيرها. طيب وعلشان يسهل علينا دراسة المجال الكهربي عبرنا عن المجال الكهربي ده بخطوط سميناها خطوط المجال الكهربي. قلنا دي خطوط وهمية توضح المسار التي تتخذ شحنة موجبة صغيرة حرة الحركة موضوعة في مجال في مجال كهربي. طب يعني ايه شحن بالتلامس؟ دي عملية شحن جسم غير مشحون بجسم مشحون نتيجة نتيجة تلامسهما. والشحن بالتلامس ده كانت الحتة بتاعت الحتة اللي فيها الالكتروسكوب. طبعا ده برضو شوية مصطلح مهم. الشحنة المتقنة على جسم الذي يفقد إلكترونات، طبعا ديت الشحنة الموجبة. طب الشحنة المتقنة على جسم الذي يكتسب إلكترونات، طبعا اللي هيكتسب إلكترونات هي تظهر عليه شحنة سالبة. طب وحدة قياس الشحنة طبعا الكولو. جسيمات دون ذرية تنحرف جهة اللوح السالب عند مرورها بمجال كهربي. زي ما قلنا خلي بالك، أنا لو عندي يا ولاد مجال كهربي كده، المجال ده مثلا موجب وسالب، ومعاه المكونات دون الذرية، مثلا الإلكترون ده شحنته سالبة. الإلكترون ده هو ماشي، اول ما يخش كده المجال ينحرف ناحية ناحية الشحنات الموجبة، لان انت عارف الشحنات المختلفة تتجاذب.
طيب لو معايا انا بقى بروتون موجب ماشي كده، ايوه هينحرف ناحية المجال السالب. طيب لو معايا نيوترون شحنته متعادلة، هتلاقيه ماشي كده عدى على استقامته، ولا بينحرف ناحية الموجب ولا بينحرف ناحية السالب. ماشي. الحتة ديت بتتكرر برضو كتير. طيب جهاز يستخدم في الاستدلال على الحالة الكهربية، طبعا قلنا مين؟ الالكتروسكوب او الكشاف الكهربي، وده مهم. ده لازم يجيلك في الامتحان الالكتروسكوب ده، مفيش امتحان ما بيجيش فيه الكتروسكوب، لازم يجيلك الكتروسكوب او الكشاف الكهربي. طبعا بقى شوية التعليلات المهمين دولت في الدرس ده. التعليلات هنا فيها مهمة جدا. بيقول لك سماح صوت طقطقة عند خلع الملابس، هتقول له كده ايه؟ بسبب تراكمها للشحنات الكهربية. طيب تشعر بكهرباء خفيفة عند لمس مقبض، برضو بسبب ايه؟ بسبب اللي هو بيراكم عليه شحنات كهربية ساكنة. طيب انجذاب قصات الورق الى ساق الابونات عند دلكها بقطعة من الصوف، هتقول له كده اللي ساق الابونات ده بتكتسب شحنة سالبة. هي ديت اللي بتجذب مين؟ هي دي اللي بتجذب قصاصات الورق. طب عند ده التصاق الابونات بقطعة من القطن، يكتسب القطن شحنة موجبة بينما يكتسب الابونات شحنة سالبة. السؤال ده مهم ومعتمد اللي انت تبقى حافظ ترتيب السلسلة الكهروستاتيكية. ايه اللي هيحصل؟ الابونات كده كده هيبقى هيكتسب شحنة سالبة، انما القطن هيكتسب شحنة موجبة. هتقول له كده لان القطن يسبق الابونات في السلسلة الكهروستاتيكية، فيميل لفقد الكترونات ليحمل شحنة موجبة، ويكتسب الابونات هذه الالكترونات فيحمل شحنة سالبة. طيب تختلف نوع الشحنة المتولدة على ساق الأبونات على نوع الشحنة المتولدة على ساق الزواج بعد ذلك كل منهما. يقول له كده لأن دلك ساق الأبونات بالحري يكسب الأبونات شحنة سالبة، بينما دلك ساق الزواج بالحري يكسبها ايه؟ شحنة موجبة. طيب تختلف نوع الشحنة المتولدة على كل من قطعة حرير جاف وساق زواج بعد احتكاكهما معا. يقول له كده لأن عند دلك ساق الزواج بالحري تنتقل الإلكترونات من ساق الزواج إلى قطعة الحرير، فيكتسب الزواج شحنة كهربائية موجبة بينما يكتسب الحرير شحنة كهربائية سالبة. يبقى اللي فوق في السلسلة دايما موجب، واللي تحت واللي تحت دايما ايه؟ دايما سالب. يعني الأبونات ده دايما سالب والزجاج ده دايما موجب. بص بقى السؤال ده مهم وخطير، مهم جدا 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 فوق ما تتخيلوا. يقول لك كده يمكن شحن مادة الواحدة بشحنة موجبة أو سالبة. ماشي. هتقول له كده لاختلاف نوع مادة الايه؟ الدالك وترتيبها في السلسلة الكهروستاتيكية. يبقى يمكن شحن مادة واحدة بشحنة موجبة أو سالبة. هتقول له كده لاختلاف نوع مادة الدالك وترتيبها في السلسلة الكهرو ايه؟ استاتيكية. فإذا دلكت بمادة تسبقها تشحن بشحنة سالبة، وإذا دلكت بمادة تليها تشحن بشحنة موجبة. والسؤال ده زي ما قلت لك مهم وخطير، ركز في السؤال ده. طيب عندنا بعد كده برضو شوية ايه؟ نفس الحاجات العلل والحاجات دي، عايزك تقراهم وتفهمهم كده، ولو في حاجة كلمني يا عم، انا مش هنتأخر عليك في حاجة. طبعا المذكرة دي زي ما قلنا في الفيديو اللي فات موجودة في قناة التليجرام بتاعتنا، هسيب لك الرابط بتاع الجروب في الوصف. ما تنساش تدخل الجروب وتدخل كل اصحابك فيه. يعني ما انت استفدت وان شاء الله تستفاد من المذكرة، لامم لك فيها المنهج كله حرفيا، مش عارف انت محتاج ايه تاني، وعاملها لك بألوان حلوة تفتح نفسك على المذاكرة. ادخل الجروب ودخل كل اصحابك فيه. طيب برضو ما النتائج المترتبة على هنا برضو مهمة. يقولك ايه اللي يحصل مثلا لو دلكنا مادتين ببعض، فانت تبقى عارف طبعا ترتيب السلسلة. فالمادة اللي بتبقى فوق في السلسلة هتقوله دي تشحن بشحنة موجبة. طب المادة اللي هتبقى تحت في السلسلة هتقوله تشحن بشحنة سالب. يعني السؤال ده هو السؤال ده مهم. ده بيقولك ماذا يحدث او ما النتائج المترتبة على دلك ساق من الخشب بقطعة من القطن. تقول له كده يكتسب القطن شحنة كهربية سالبة. طب اشمعنى؟ لأن القطن تحت في السلسلة، بينما يكتسب الخشب شحنة كهربية موجبة لأن الخشب فوق. طيب بص هنا كمان على اذكر الأهمية. جهاز الكولوميتر اوعى تنسى، ده بيقيس كميات الشحنات الكهربائية الضعيفة. ماشي. وخلي بالك والله العظيم هو والكشاف الكهربي مش زي بعض. يبقى الكولوميتر قياس كمية الشحنات الكهربية، إنما الإلكتروسكوب أول حاجة الاستدلال على الحالة الكهربائية للجسم، ده رقم واحد، وتحديد نوع شحنة الجسم مشحون، ده رقم اتنين. يعني الإلكتروسكوب حاجة والجهاز كولوميتر ده حاجة تانية خالص. طيب الطلاء الكهروستاتيكي قالك ده طلاء المعادن بطبقة منتظمة دون إهدار إيه؟ مادة الطلاء. طب السلسلة المعدنية الموصلة بناقلات الوقود، السؤال ده مهم.
دايما بيجي الحتة دي دايما كده. لو في عربية الشحن الكبيرة، لو احنا عملنا عربية دي مثلا عربية شحن مثلا يعني، بتلاقي في العربية كده خزان الوقود نازل منه زي سلسلة كده. السلسلة دي بتعمل ايه يا ولاد؟ بتفرغ الشحنات الكهربائية المتراكمة من حركة الوقود جوه، لأن الشحنات ديت لو فضلت هتلقط في الوقود وتفرقع العربية كلها. فاحنا عايزين حاجة تفرغ الشحنات اللي بتتكون جوه ديت، فبنعمله السلسلة دي، السلسلة المعدنية دي. فقالك ده ايه؟ السلسلة ديت بتفرغ الشحنات الكهربائية المتولدة من احتكاك الوقود بسطح الخزان الوقود لمنع احتراق لمنع احتراق الوقود زي ما قلت لك، مهمة جدا. طب مناعة الصواعق برضو مهمة. ماشي، اذكر الأهمية هنا في الدرس ده مهمة جدا يا ولاد، وبتكرر الأسئلة دي بتتكرر ياما أوي في الامتحانات. اذكر أهمية كل الحاجات دي مهمة جدا. مناعة الصواعق قلنا دي ايه؟ بتفرغ الشحنات المتراكمة في السحب لحماية المنشآت والمباني من خطر من خطر الصواعق أو من ضربات الصواعق. طيب أهم المقارنات بقى، المواد الموصلة والمواد الغير موصلة. ديت المواد الايه الموصلة مواد تستقر عليها الشحنات الكهربائية الساكنة بشرط عزل جزء منها. ديت بقى المواد الغير موصلة مواد تستقر عليها الشحنات الكهربائية الساكنة. أمثلة الكربون والفلزات زي الحديد والنحاس والألمنيوم. هنا الخشب، ورق، صوف، حرير، زجاج، أبونايت، الحاجات اللي احنا خدناها في السلسلة. طيب الشحن بالدلك والشحن بالتلامس مهم جدا. هتعرف كل واحد، هتقوله كده للشحن بالدلك عملية شحن جسمين غير مشحونين نتيجة احتكاك أحدهما بالآخر، إنما الشحن بالتلامس عملية شحن جسم غير مشحون بجسم آخر مشحون نتيجة تلامسهما. طيب الشحنة يشحن الجسمين بشحنات كهربائية مختلفة، إنما هنا يشحن الجسم المراد شحنه بنفس نوع شحنة الجسم الملامس له. طيب قلنا خطوط القوى الكهربية، قلنا خطوط وهمية لا تتقاطع مع بعضها، تبدأ من الشحنة الموجبة وتنتهي بالشحنة السالبة، تنتهي على أسطح الأجسام المشحونة ولا تخترقها. ودي طبعا السلسلة الكهروستاتيكية. حفظ زي اسم، زي ما قلنا ذكي شاء خد، بص ذكي أو ذكي زجاج، شاء شعر، أخد خشب، خد جنيه يعني جلد صناعي، جنيه حديد يعني حريق، صرفه يعني صوف، قبل يعني قطن، وليد يعني ورق، أخوه. يبقى ذكي شاء، ذكي اللي هو حرف ازاي اهو، احفظ ازاي اسمك معاه، ذكي شاء خد جنيه حديد صرف قبل وليد أخوه. كل أول حرف بيمثل أول ايه حاجة اسم من السلسلة، ولازم تبقى حافظ بالترتيب كده. تمام، يا رب تبقى وصلت، اللهم بلغت. بعد كده عندنا الرسومات المهمة جدا جدا جدا. هيجي يقول لك كده ارسم لي خطوط قوة كهربية لشحنة كهربية موجبة. هترسم له الشحنة الكهربائية الموجبة كده اهي. والله الموضوع بسيط يعني، ما تصعباش على نفسك، وهتطلع له خطوط المجال اهو. طلع له مثلا خطوط كده، بس خلي بالك وانت بترسم بقى الاسهم. طبعا خطوط المجال بتطلع من من الشحنات الموجبة، فهتعمل له السهم طالع كده. بس يا سيدي، والله الموضوع بسيط. مش عارف الناس دايما بتقول لي الحاجات دي صعبة، الرسمة بسيطة خالص اهي، موضوع بسيط يعني. دي الرسمة لخطوط ايه، لخطوط القوى الكهربية للشحنة الموجبة. ديت خطوط القوى الكهربية للشحنة السالبة عكس الشحنة الموجبة. ترسم الشحنة السالبة اهو، وترسم الايه السهم داخل اهو، الاسهم داخلة لجوه. طيب دي خطوط القوى الكهربية من لوحين معدنيين مشحونين بشحنة بشحنتين مختلفين، ده مشحون بشحنة موجبة وده مشحون بشحنة سالبة. هتلاقي برضو دايما خطوط المجال رايحة من رايحة من الموجب ورايحة للسالب. طيب دي خطوط المجال بين شحنتين مختلفتين اهو، الموجب اهو. بص هترسمها كده اهوت، يعني الموضوع بسيط اهو. ترسم شحنة موجبة هي، وترسم شحنة سالبة هي، وتعمل كده اهو. والله الموضوع بسيط يا جماعة. بعد كده بقى تعمل الاسهم بتاعتك. انت عارف اللي الموجب بيطلع للسالب، فتعمل له السهم كده اهو. ادي السهم، السهم طالع من الموجب اهو، طالع من الموجب ورايح رايح للسالب. يعني هنا ده الخطوط داخلة كده، اتجاه الخطوط داخلة كده اهو. دي الرسمة دي اهي، بس ارسمها له كده يا عم والله هتاخد الدرجة.
طيب ديت خطوط لشحنتين متشابهتين. تخيل كده هنا المنطقة ديت منطقة تنافر يا ولاد، لان انت عارف المفروض الشحنات المتشابهة بتتنافر، سالب وسالب تنافر، ده هنا سالب وموجب ده تجاذب. ماشي، خلي بالك من الحاجات ديت. طيب بس يا عم كده. وده الكشاف الكهربي ممكن يجيب لك الرسمة بتاعته على فكرة، ويقول لك ده مين ده، ويشاور لك ويقول لك اكتب لي. طبعا ده كورس معدني، ديت ساق من النحاس، وطبعا اخر حاجة ورقتين من ايه، من الذهب او الالومنيوم. طبعا ده وعاء ايه، وعاء زجاجي. بقول لك خلي بالك ملاحظات هامة هنا، لمم لك الايه، لمم لك شوية ملاحظات مهمة في الحتة دي. زي ما قلت لك المذكرة هتبقى موجودة على قناة التليجرام، يا ريت تذاكر منها في المراجعة النهائية دي ان شاء الله. يعني ربنا يسهل لك كده، ونفرحوا بنجاحك ان شاء الله، وتجيب في العلوم درجة حلوة جدا وتيجي تفرحنا. طيب بعدها الدرس التاني كان مين؟ كان القوى المغناطيسية. قلنا المغناطيس ايه هو المغناطيس؟ ده حجر طبيعي له القدرة على جذب المواد ايه، مصنوع من الحديد. طب المواد المغناطيسية، المواد اللي بتنجذب للمغناطيس، والله كلام في سنة 6. المواد الغير مغناطيسية، المواد التي لا تنجذب للمغناطيس. طب ايه البوصلة؟ ومهمة بتيجي يقول لك أهمية البوصلة، دي أداة قديمة، أداة قديمة استخدمت في مين؟ لتحديد الاتجاهات الجغرافية الأربعة، شمال جنوب ايه، شرق غرب. طب قانون التجاذب والتنافر، الأقطاب المغناطيسية المتشابهة تتنافر، والأقطاب المغناطيسية المختلفة تتجاذب. يعني والله العظيم كلام ابتدائي. طب المجال المغناطيسي، دي المنطقة المحيطة بالمغناطيس ويظهر فيها تأثير القوات المغناطيسية دون تلامس. طب خطوط المجال، زي ما قلنا في الكهرباء هنقول في المغناطيس. آه عملنا خطوط المجال دي عشان نعرف ندرسها، عملنا لها حاجة اسمها خطوط المجال المغناطيسي. برضو دي خطوط وهمية تمثل قوة المجال الايه، المغناطيسي. طيب القطب الجغرافي الأرض الذي يشير إليه القطب الشمالي المغناطيس معلق تعليق حر. طبعا القطب الشمالي الجغرافي. طب منطقة في المغناطيس تكون عندها القوة المغناطيسية أكبر منه، طبعا إيه، قطب المغناطيس. طب القوة المغناطيسية المتبادلة من المغناطيس ومادة مغناطيسية موجودة، طبعا قوة إيه، قوة تجاذب. طبعا السؤال ده اللي هو يستخدم خبراء الأدلة الجنائية فرشة وبرودة حديد، مهم يا جماعة، بيجي يتكرر ياما. هتقول له كده لأن بعض برودة الحديد تلتصق بالآثار التي تتركها البصمات مما يجعلها إيه، واضحة أو مرئية. طيب ليه تزداد كثافة برادة الحديد عند قطبي المغناطيس؟ برضو السؤال ده مهم. تقول له كده لأن القوى المغناطيسية تكون أكبر ما يمكن عند قطبي المغناطيس. طيب يستقر المغناطيس دائما متخذ اتجاه ثابت عند تعليق حر. تقول له كده لأن الأرض تعمل كمغناطيس ضخم يؤثر على المغناطيس الحر، فيشير القطب الشمالي المغناطيسي إلى القطب الشمالي الجغرافي، بينما يشير القطب الجنوبي المغناطيسي إلى القطب الجنوبي الجغرافي. طبعا محدش فاهم حاجة، تعال نفهمها لك بسرعة. بص يا سيدي، المفروض اللي انت عارف اللي دي الأرض مثلا، ماشي. الأرض ديت زي ما قلنا تعمل كمغناطيس ضخم، يبقى أول حاجة عايزك تعرفها الأرض تعمل كمغناطيس ضخم. حلو الكلام، حلو. طيب ازاي تعمل على المغناطيس ضخم؟ جواها حديد ونيكل، بسبب دوران الأرض حوالين محورها بيتولد أي مجال مغناطيسي حواليها، فالأرض تعمل كمغناطيس ضخم. بس خلي بالك الأرض لها حاجتين، لها حتة فوق كده في الجغرافيا بيسموها قطب شمالي جغرافي، ولها حتة في هنا كده بيسموها قطب جنوبي جغرافي. حلو الكلام. يبقى دي مين؟ الأقطاب الايه، الأقطاب الجغرافية للأرض. ده قطب شمالي جغرافي وده قطب جنوبي جغرافي. طيب مش انت يا مستر بتقول الأرض تعمل كمغناطيس؟ طب ما انت يا مستر عارف طالما قلت لي مغناطيس، فين الأقطاب بتاعته؟ المفروض تسأل نفسك السؤال ده. فأنا قلت لك والله برافو عليك. الأقطاب بقى المغناطيسية للأرض عكس الأقطاب الجغرافية، مش ده قطب شمالي جغرافي، لا ده نفس الحتة ديت هي القطب الجنوبي المغناطيسي اللي احنا هنشاور له بالحرف اس. طيب الحتة دي ده بقى القطب الشمالي المغناطيسي. يبقى الأقطاب المغناطيسية عكس الأقطاب الجغرافية، يبقى الشمالي الجغرافي هو الجنوب المغناطيسي، والله هو يعني الاتنين بيساووا بعض اهوت يا جماعة، الاتنين بيساووا بعض. طب القطب الجنوبي الجغرافي هو الشمالي المغناطيسي. طيب أنا لو هنا معلق مغناطيس حر، أنا لو واقف مثلا هنا ومعايا مغناطيس معلقه اهو، المغناطيس اهو يا اولاد مثلا ده تخيلوا كده ان ده مغناطيس اهو. المغناطيس ده انا معلقه تعليق حر، مش ده قطب الاس، اللي هو القطب الجنوبي المغناطيسي.
دايما مين اللي هيشاور عليه؟ هيشاور عليه الان، لان الاقطاب المغناطيسيه المتنافره تتجاذب، والاس هيشاور على مين؟ على الان اللي هنا. يبقى دايما المغناطيس الحر، المغناطيس اللي متعلق تعليق حر، القطب الشمالي بتاعه هيشاور على القطب الجنوبي المغناطيسي الارض، اللي هو اصلا القطب الشمالي الجغرافي. وهتلاقي القطب الجنوبي للمغناطيس الحر بيشاور للقطب الشمالي المغناطيسي الارض، اللي هو اصلا بيساوي القطب الجنوبي الجغرافي. يا رب تبقى بسط. السؤال ده بيتكرر قوي، خلي بالكم من، انا قلت بس اشرح الحته دي عشان الناس ياما بتتلخبط فيها. طيب، قال لك تتشابه خطوط المجال الكهربي وخطوط المجال المغناطيسي، هتقول له ان كلاهما خطوط وهميه لا تتقاطع مع بعضها. طيب، السؤال ده برضو مهم اهو. الاسئله اللي بنقول عليها مهمه مهمه، ونتقابل بعد الامتحان بقى واحنا بنقول لك بص السؤال ده مكتوب عليه مهم اهو. توجد الابره المغناطيسيه للبوصله داخل علبه من ايه؟ من النحاس. لا تصنع علبه البوصله من الحديد. السؤالين ممكن يقولك بصيغه بنفس يعني باكتر من فكره، يعني استجابتهم واحد. تقول له كده: حتى لا يحدث تجاذب بين الابره المغناطيسيه والعلبه مما قد يؤثر على ايه؟ على حركتها. يبقى لازم الابره تبقى ايه؟ تبقى حره الحركه، مفيش حاجه بتاثر عليه عشان تتخذ ايه؟ تتخذ اتجاه ثابت. ماشي، زي الفكرة دي اصلا. الفكرة بتاعت البوصلة جت من الفكرة دي، اللي المغناطيس المتعلق تعليق حر بيتخذ ايه؟ اتجاه ثابت، حيث يشير القطب الشمالي للمغناطيس الحر الى القطب الجنوبي لمغناطيس الارض، اللي هو اصلا القطب الشمالي الجغرافي. بينما القطب الجنوبي للمغناطيس الحر هيشاور على القطب الشمالي المغناطيسي للارض، اللي هو اصلا القطب الجنوبي الجغرافي. لان زي ما انت عارف القانون اللي احنا قلناه ياما قوي، الاقطاب المختلفة تتجاذب بينما الاقطاب المتشابهة تتنافر. طيب، بص على السؤال ده مهم جدا، ده مهم جدا. تجزئة المغناطيس الواحد إلى عدة أجزاء، هتقول له كده: يكون كل جزء مغناطيس جديد له قطبين، شمالي وإيه؟ شمالي وجنوبي. طيب، تقريب مغناطيس من خليط من مبرد الذهب والصلب، هتقول له كده: ينجذب الصلب فقط انت عندك يا ولاد 4 مواد مغناطيسية: حديد، كوبالت، نيكل، صلب. حديد، كوبالت، نيكل، صلب، دول المغناطيسية اللي هتنجذب أي مادة تانية غير مغناطيسية. وراح دماغك بقى، يبقى أنت احفظ الأربعة. أي حاجة تانية مش هتنجذب للمغناطيس، لا نحاس بينجذب ولا ألمونيوم ولا أي حاجة تانية. هم 4 بينجذبوا بس: حديد، كوبالت، نيكل، صلب، والباقي غير مغناطيسية. طيب، تقريب فرشاة مغناطيسية من مبرد حديد ثم تمريرها على سطح لبصمات غير واضحة، تلتصق بعض البراد الحديد بآثار البصمات مما يجعلها مرئية. والسؤال ده برضو مهم. طيب، تعليق قضيب مغناطيس حر، تعليق حر ده احنا شرحناه. ماشي، هيتحرك القطب المغناطيسي، يعني يتخذ اتجاه ثابت، فيشير القطب الشمالي للمغناطيس إلى القطب الشمالي الجغرافي للأرض، بينما يشير القطب الجنوبي للمغناطيس إلى القطب الجنوبي الجغرافي للأرض. ده شرحناه، ويا رب تبقى فهمته، عشان أنا كل مرة بشرحه والناس بتلخبط، مش عارف ايه اللخبطة في كده. ماشي، شكلي مش بعرف أشرح، ممكن يعني عادي. طيب، طبعا هنا مقارنات بقى ما بين المجال الكهربي والمجال المغناطيسي. برضو يعني ساعات بيجيب المقارنات ديت، بيقول لك قارن بين خطوط المجال الكهربي وخطوط المجال المغناطيسي. هما كلهم يعني ايه؟ كلهم يعتبر شبه بعض، بس هنا ده بيبدأ من الشحن الموجبة، ده طبعا بيبدأ من القطب الشمالي بينتهي عند القطب الجنوبي. شوية حاجات كده يعني ايه، اقراهم يا عم. هنا بيقول لك بعض الاشكال الايه المهمة: ابرة مغناطيسية، مغناطيس على حدوة حصاء، قضيب مغناطيسي. ده لما يحصل تجزئة للمغناطيس. بص، الان لما كسرناه ادى ايه؟ ادى مغناطيس جديد له قطب شمالي وقطب جنوبي. طب لما كسرناه تاني ادى قطب شمالي وقطب جنوبي. يبقى اي مغناطيس هنكسره هيدينا قطب شمالي وقطب جنوبي، وهكذا. تمام. تمام. طيب، خلي بالك، هنا بيقول لك الاتنين مختلفين اهو، شمالي وجنوبي يحصل ما بينهم تجاذب. طيب، جنوبي مع جنوبي بيحصل تنافر. طيب، شمالي مع شمالي برضو بيحصل تنافر. طبعا دي ايه؟ خطوط المجال المغناطيسي.
يعني انت لو حبيت مثلا ترسمها، او لو قالك ارسم، هترسم له الان وهترسم له مين، هترسم له الاس كده، وهتقول له بسيط ادي الخطوط يا عم طالعه كده اهي. نفس الكلام برضه. بس انت عارف المفروض الخطوط بتبدأ من الان اهي، يعني هتطلع من الان تروح للاس. يعني هنا الخطوط هتبقى طالعه كده، هنا هتبقى ايه داخل كده. ماشي. طبعا ده قوة ايه، ده طبعا تجاذب. ماشي. طبعا زي ما انت شايف اهو، لو انت خد بالك المجال المغناطيسي ايه بيتزاحم. بص الحتة السوداء عاملة ازاي، بيتزاحم عند القطبين اهو. بص عند القطبين خطوط المجال ايه زحمة جدا اهو. بص اهو تتزاحم عند مين، عند طرفيه او عند القطبين. الخطوط سوداء جدا اهي. طبعا مين بيوريني الكلام ده، برادة الحديد، خلي بالك. يعني مين بيوضح لي الاشكال ديت، برادة مين، برادة الحديد. أو خلي بالك برضو بيقولك شوية ملاحظات هامة. لا يمكن الحصول على قطب مغناطيسي مفرغ. البوصلة عبارة عن إبرة مغناطيسية حرة الحركة مثبتة عند محورها، موضوع داخل علبة من النحاس أو البلاستيك. تتشابه خطوط المجال الكهربي والمجال المغناطيسي فيها أنها خطوط وهمية لا تتقاطع. كل الكلام ده احنا قلناه. طيب آخر درس في الوحدة ديت طبعا من قوى الجاذبية. وقلنا بدأناها كده، اللي احنا عندنا قوة تلامس وقوة مجال. قلنا قوة التلامس قوة تؤثر على الأجسام عند تلامسها زي التصادم والاحتكاك والمرونة. طب قوة المجال قوة تؤثر على الأجسام الموجودة في مجالها عن بعد دون تلامس زي الجاذبية، زي الكهربية الشحنة الكهربية، زي المجال الكهربي، وزي المغناطيسية والمجال المغناطيسي. طيب مجال جاذبية الأرض ده الحيز التي تؤثر فيه الجاذبية الأرضية على الأجسام بقوة ايه، بقوة جذب نحو مركز مين، نحو مركز الأرض. طب القوى الجاذبية القوى المسؤولة عن استقرار الأجسام وسقوط الأمطار باتجاه الأرض. ودايما بيجي يقول لك كده أهمية الجاذبية الأرضية، فأنت تقول له الكلام ده. يعني التعريف في الإجابة. طيب وزي ما احنا قلنا برضو، القوى الجاذبية بيعبر عنها خطوط مين، خطوط المجال الجاذبية. بس خلي بالك دايما خطوط المجال الجاذبية لو اعتبرنا ده مثلا مركز الأرض، دايما خطوط المجال هتبقى لتحت كده، دايما هتنجذب لمين، لمركز الأرض. يبقى دايما المجال الجاذبية دايما للداخل كده، مفيش حاجة للخارج، مفيش الكلام ده. دايما مجال الجاذبية هيبقى ليه للداخل. طب المد والجزر مهم جدا. ظاهرة أي طبيعية تحدث نتيجة لوجود قوة تجاذب بين الأرض والقمر أو القمر والأرض. الثقوب السوداء برضو مهم. الحركة المدارية مهمة جدا برضو. الكتلة والوزن مقدار ما يحتوي الجسم من مادة. طبعا تعريف الكتلة وهي مقدار ثابت لا يتغير. إنما الوزن ده قوة جذب الأرض للجسم، وده بيتغير بتغير مين، شدة مجال الجاذبية. ماشي. طيب قلنا الثقوب السوداء دي مناطق في الفضاء تتكون نتيجة انكماش نجم ضخم في نهاية حياته، تتميز بجاذبية هائلة لدرجة إن الضوء لا يستطيع الهروب من الجاذبية بتاعتها. طيب السؤال ده برضو بيجي كتير أوي يا جماعة. قوى الجاذبية الكهربائية والمغناطيسية مجال، بينما الاحتكاك ليس لها مجال. تقولوا كده لأن الجاذبية الكهربائية والمغناطيسية تؤثر على الأجسام أي عن بعد دون تلامس، بينما الاحتكاك أي تعتبر قوة تلامس. طيب سقوط الأمطار وكل الأجسام باتجاه الأرض بسبب إيه؟ قوة الجاذبية. طب حدوث ظاهرة المد والجزر هتقوله بسبب إيه؟ تجاذب بالقمر والأرض. تتكون الثقوب السوداء هتقوله انكماش نجم ضخم في نهاية حياته. يختلف مفهوم الكتلة عن مفهوم الوزن. هتقوله كده أن القدرة مقدار ثابت، مقدار ما يحتوي الجسم من مادة، وهي مقدار ثابت ما بيتغيرش، بينما الوزن هو أي قوة جذب الأرض للجسم. طيب بصوا السؤال ده برضو مهم. وزن الجسم عند سطح القمر أقل من وزنه على سطح الأرض. هتقوله كده لأن شدة مجال الجاذبية لأي قمر تعادل سدس، يعني 1/6، 1/6 من مجال جاذبية الأرض. واحنا قلنا شدة المجال بتأثر في الوزن. طيب يقل الوزن كلما ابتعدنا عن سطح الأرض برضو مهم. هتقوله كده لنقص شدة مجال الجاذبية الأرضية كلما ابتعدنا عن سطح الأرض. والسؤال ده مهم يا جماعة. طيب ينعدم وزن جسم في الفضاء. برضو قلنا السؤال ده مهم. تقوله كده لانعدام شدة مجال الجاذبية.
ما النتائج برضو طبعا الأسئلة دي يا جماعة اقراها بتمعن كده، ويعني يعني اقرا كده، وانت خلاص يعني انت مفضلش في امتحانك كتير، يعني حاول تقرا، يعني حاول. انا بقول لك المذكرة دي خلاصة الخلاصة، والله ان شاء الله مش سايب لك فتفوتاية غير موجودة في المذكرة دي. وزي ما قلنا بأكد عليها تاني والله، هتلاقيها ان شاء الله موجودة في جروب التليجرام. ادخل ودخل صحابك يا عم، ان شاء الله كده كلنا نستفاد من الكلام ده كله، ونفرحوا بيكم ان شاء الله. طيب المد والجزر مهم، الميزان الزنبركي مهم، قياس وزن الجسم، مد والجزر، توليد الكهرباء وتطهير المسطحات المائية، قوى الجاذبية مهمة، استقرار الأجسام على سطح الأرض وسقوط الأجسام وسقوط الأمطار قصدي. طيب العوامل اللي هي تتوقف عليها قوى التجاذب برضو دي مهمة جدا. قلنا كتلة الجسم والمسافة بين مركزي الجسم، كلما زادت الكتلة زادت الجاذبية، وكلما زادت المسافة قلت الجاذبية، والعكس كلما قلت المسافة زادت الجاذبية. طيب طبعا خاص المد والجزر يحدث مرتين كل يوم، يعني مرة كل 12 ساعة. يكون فعل نشاطه عندما يكون القمر محاقا أو بدرا. وممكن بقى يربط هنا امتى بالظبط البدر ده، طبعا امتى بدر في منتصف الشهر في منتصف الشهر العربي، والمحاق في نهاية الشهر العربي. ممكن يقولك الوقت، ما يقولكش محاقا أو بدرا في الامتحان. ركز بقى من الحاجات الصغيرة دي بتفرق. أمثلة على الحركة المدارية: حركة القمر حول الأرض، حركة الأرض حول الشمس، وحركة الأقمار الصناعية حول الأرض. طبعا دي أمثلة على الحركة المدارية. طيب المقارنة ما بين قوى التلامس وقوى المجال برضو مهمة. طبعا دي بقى مقارنة ما بين الكتلة والوزن. ماشي. طبعا دي أهم القوانين اللي احنا أخدناها، اللي الوزن بيساوي الكتلة بالكيلوجرام. اوعى تنسى الكتلة بالكيلوجرام. في شدة مجال الجاذبية اللي هو دايما هتلاقيها 10، شدة مجال الجاذبية بتاعة الأرض. طيب من القانون ده جبنا جبنا قانون الكتلة بتساوي، لو هو قالك احسب الكتلة تساوي الوزن على على شدة مجال الجاذبية. طب لو عايز شدة مجال الجاذبية هيبقى الوزن على على الكتلة. عايزك تلعب بالأرقام لعب كده. ماشي. ووزن الجسم على سطح الأرض بيساوي وزن الجسم على سطح القمر مضروب في كام؟ مضروب في 6. ومن هنا برضو أخدنا قانون اللي وزن الجسم على سطح القمر بيساوي وزن الجسم على سطح الأرض، بس على كام؟ على 6. طبعا دي شوية أسئلة محلولة متوقعين جدا جدا، متوقع. ونشوفكم بعد الامتحان، مهم جدا الأسئلة دي. كام سؤال؟ 4 أسئلة هم، يعني من الآخر زي ما بيقولوا. طيب يبقى كده خلصنا معاكم مراجعة الوحدة التانية. متنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.